ها ولك ارتاحيت، حشا وياها رشق وطقته. مو اقول لك البنية ما تريدك ما تريدك. بس انا اريد انها، اريد انها. سندس شني هاي؟ استاذ جاسم الدراكولا نار حريق حريق. شنو السالفة؟ غزوان، شكيب، فوزي، جاسم، تعالوا لحقوا. حريق، خبروا الاسعاف، خبروا البلدية. يا الله اخوان، كل من يجيب له سطلة مال مي يذبها على النار. لا تخاف استاذ جاسم، احنا وياك عد عيناك. وهذا وقت هالسوالف، تروح شوف لك شي يطفي بيه النار. الحق يا معود. هسه استاذ، هسه اخابر الاطفاء يجون فد ساعتين يطفوه، لا تدير بال. خوش لعد، راح نروح للبيت واجي فد ساعتين القاه طاف ان شاء الله. تروح يا معود جيب لك فد شي يطفي بيه المي، اقول النار القابه. اخويا جاسم شنو السالفه؟ احترقنا ابو ميس، احترق المسرح، احترق الحلم، احترق كل شيء. على كيفك ابويا، شنو السالفه؟ هي نار صغيرونه هسه نطفيها، بس لا ظل واحد جوا. اخوان خو ماكو واحد جوا. لا استاذ، بس سندس جوا، ماكو احد. سندس تحقولها يا معودين. سندس لا، سندس انا جاي. سندس اي وين يا معود؟ تعال تعال يا معود، تفضل. تعال لا تفوت جوا، لا تفوت جوا، النار قويه. سندس سندس انت وين بعد قلبي؟ سندس شغل شغل انا شغل. تعال لا تخافين بويا، انا يمش. سندس شني هاي؟ يا الله صدق ذولي جو بسرعة، يا رحمتك يا ربي. اخوان سندس وش غاية الجو؟ تلاحقوا لهم. مبروك سندس، مبروك ايش غايدر. شفتي بابا سندس، الناس مو بالمظاهر. صحيح استاذ، هسه انا عرفت هذا الشيء من شفت ايش غادل. إيه. راح نشتاق السندس هواي بعد ما تشتغلوا ويانا. ايه ايش وقت الزواج واخلص من المسرح؟ ها؟ اخوان شوفوا مرة الفوزي.